السلام عليكم اخوان الاخوات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. المهم اليوم، ماشي اليوم، غير دابا تلقيت واحد الخبر اللي هو محزن ومؤسف صراحة الله، اللي ضرني خاطري عليه، ديال وفاه ابن الدكتور تازي الشهير، الطبيب الاختصاصي في التجميل. المهم مسكين توفى اليوم في هذه العشية هذه بسبب كورونا. فردوا بالكم اخوتي، القضية غادية وكتزير وكتأزم وغادي كيف كيقولوا غادي وكتحماض. كورونا ما بقات كتزقل حتى شي واحد. مسكين بقي الله شاب في مقتبل العمر، يلا عنده 21 سنه. لا اله الا الله، الله يرحمه ويوسع عليه يا ربي، الله يصبر والديه. هادشي اللي غادي نقولوا، لان ماشي سهله، ماشي سهلة ان يعني هاد الخبر ديال الموت في هاد الظروف وبالوباء، يعني شوية صعيبه. ولكن مسكين كان عنده مرض مزمن. الصراحة الله ما عرفتوش، يمكن غادي يكون كان asthmatique ولا شي حاجة بحال هكا. الله يصبر والديه، بغاة الله، ما عاد الانسان ما يقول، يعني اي حاجة جات من عند الله مرحبا والف مرحبا بها. الله يرحمه طاليس اميدو، الله يرحمه. مرحبا بك طاليس اميدو، شكرا لك على الحضور، والله يرحمه ويوسع عليه ويرحم جميع موتى المسلمين يا ربي في هذا النهار. وكيف قلت لكم، قاصحة قاصحة على والديه، واني لا اله الا الله، يعني الحمد لله، اللي بغاها الله هي اللي كاينه، قدر الله ما شاء فعل. يعني اي حاجة جات من عند الله مرحبا بها، واخا كيف قلت لكم راه ماشي سهله، ماشي سهله، ولكن الحمد لله. ترحب بك جنة اختي، شكرا لك، لا يخطيك. فين les likes ديالكم اخوتي؟ داكشي علاش دائما تنقولها، دائما تنقول لكم ردوا بالكم، ردوا بالكم، كورونا غادية وكتزير الوقت غاديه. راه موجه موجه اخرى هذه ديال كورونا، ماشي كيف كانت في الاول. كيف كتشوفوا راه غادي تلاحظوا عدد الوفيات كيرتفع نهار على نهار، عدد الحالات حتى هو كيتزاد نهار على نهار. دريس السوسي الله يرحمه، امين يا رب العالمين، ويرحم جميع موتى المسلمين يا ربي. وهادشي اللي غنقولوا. دريس السوسي مرحبا. لا اله الا الله، هادشي اللي كاين. الله يرحمه ويرحم جميع موتى المسلمين، امين يا رب العالمين، امين يا رب العالمين. صراحة الله هذا الخبر اللي انا بعدا يعني مؤسف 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 بزاف، شاب مازال صغير، مازال صغير، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. ردوا بالكم، ردوا بالكم. الانسان دابا بدا كيتهاون، ما بقاوش الاحتياطات كيف ما كانوا في الاول. شكرا على المجهودات ديالك باش تفيدينا بالجديد، لا يخطيك، هذا واجب. مرحبا والف مرحبا. بالعكس، حنا اللي بانت لنا خايبة غادي نحاربوها، واللي بانت لنا زوينة نبارطاجيوها معكم، وجميع الاخبار ان شاء الله غنواكبكم بها. الله يرحمه فرح الدرقاوي، الله يرحمه ويوسع عليه يا ربي يا ربي يا ربي امين. الله يصبر والديه، لان ماشي سهله، ماشي سهلة يموت لك ولد، يعني تعذبتي عليه وضربتي عليه تماره و21 عام، في الاخر تجي كورونا. يعني باش تجي كورونا والانسان غيبقى دابا عايش تانيب الضمير، ما خديناش احتياطات ولا ما درناش. فديروا اللي في جهدكم، الانسان يدير اللي في جهده، ما بغيناش داك التهاون باش حتى الا وقعت شي حاجة ما نعيشوش داك تانيب الضمير وداك عذاب الضمير، لانه هو اللي في حد ذاته صعيب. بنادم ما عطيش الموضوع اهميه، كيستهتروا بالمرض، كيستهزئوا بالمرض. فعلا فعلا اختي، ولكن راه صراحة الله كنا في الأول كنا نعقموا، كنا نديروا كل شيء، ولكن في هاد الآونة الأخيرة صراحة الله ما عرفتش علاش بنادم ولا كيتهاون. وهذا الشيء اللي كنشوفوه في التلفازة وفي الأخبار وهاد الحصيلة اللي ولينا كنسمعوها يوميا، يعني راه خاصنا ماشي كتفرح. هاد الحصيلة راه خاصها تبكينا وخاصها تخلينا لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يصبر والديه. الصراحة الله أنا هو الله يرحمه ويوسع عليه، الله بغاة، ما عاد الإنسان ما غادي يدور، ما غاديش نضاربوا مع الله سبحانه وتعالى. هذاك الشيء قدر الله، هو اللي مكتب عليه الله يموت، راه دا الله، الله يرحمه ويوسع عليه. ولكن أنا كان حاطة راسي، لأنني حتى أنا أم وعندي وليداتي، حاطة راسي في بلاصة الأم والأب ديالو، فالله يصبرهم، الله يصبرهم، حيت الفراق صعيب صراحة الله، خصوصا كيف قلت لكم في هاد الظروف هذه ديال كورونا الوباء. يعني الانسان غيبقى كيف قلت لكم عايش تانيب الضمير. يمكن انا تهاونت، يعني بحال هكا كون غير رجعوا الحجر كيف الاول وتكون صرامه. انا في نظري اللي انسان اللي هو باغي السلامة ديال راسو ما تسناش الدولة تفرض عليا حجر صحي. نفرض حجر صحي مني لراسي، ناخذ احتياطات مني لنفسي، نعطي مسافة الامان، نعطي التعقيم، نبقى نعقم، نبقى نحط حوايجي عند الباب. هذاك الشيء كاع اللي كنا كنديروه في الاول خاصنا نديروه دابا. مشينا نتقداو، كيف كنقولها لكم دائما، مشينا نتقداو حنا داك الخضار اللي غنبقاو ندورو من خضار لخضار، خضار واحد نمشيو لعندو، يعني نحطو ريوسنا فين كنمشيو، نعرفو فين كنمشيو، نمشيو عند خضار واحد، عند حانوت واحد، supermarché واحد. ال vitamine C وداك التخربيق اللي جالسين تيقولوا لكم راه ماشي معقول داكشي. ال vitamine C سيروا خذوا الليمون، سيروا خذوا قلت لكم الحامض، سيروا خذوا الكيوي، كاع اللي الفواكه، يعني تشبعوا بالفواكه والخضر. اما باش نبقاو كنلعبوا ونقولوا هادي صراحة داكشي تيجيني غير خزعبيلات. ال vitamine C، ال vitamine C راه في حد ذاته راه عنده اضرار جانبيه، خاص الانسان ياخذها بعين الاعتبار حتى هي. المهم اللي غنقول لكم هو اش غادي نقول لكم، الله يرحمه ويوسع عليه. oui صح اختي كلامك على صواب. ايوا نتمناو خير. المهم انا راني خارجه وقلت ضروري نحل معكم واحد ال live قصيور بحال هكا، وكيف قلت لكم الله يرحمه ويوسع عليه. هادشي اللي غادي نقولوا، هادشي اللي نطلبوا من الله سبحانه وتعالى. الله يرحم جميع موتى المسلمين، والله يصبر والديه كيف ما كنقولها ونعاودها، الله يصبر والديه. هذا اللي كاين. يلا شكون معانا؟ اللي معانا يخلي لنا commentaire. امين امين يا رب العالمين. شكون اللي حاضر معانا؟ شكون مازال معانا؟ قناة ياسين، مرحبا والف مرحبا بك قناة ياسين. سمحوا لي مديرونجيه شوية مع وليداتي معايا وداكشي علاش قطعت الحس. المهم كيف قلت لكم ضروري قلت غير نواكبكم بالجديد، ونبغيكم كاملين تدعوا لي بالرحمة وتدعيو بالشفاء العاجل لخونا والممثل ديالنا القدير المحترم اللي مشرفنا دائما سعيد الناصري، هو والعائلة ديالو. كنطلبوا لهم الشفاء العاجل حتى هما من الوباء. واش الشتا عندكم اختي؟ لا لا ما كاينش، ما كايناش الشتا، غير الضبابه، غير الضبابه والضواو وداكشي. رجعوا للتجمعات حدانا دابا واحد الجنازة والناس ما على بالهمش كاين التجمع والتناقض. واش غادا تبقى الدولة غير تابعاهم؟ لا حيدوا التجمعات، راه بنادم منو راسو خاصو يفكر وياخذ الاحتياطات اللازمة. يعني ماشي نتسناو حنايا تفرض علينا يديروا لنا السيف على عنقنا باش حنا نديرو، حنا بوحدنا ناخذوا الاحتياطات. الله يرحمنا اختي، امين يا ربي. الله يعطينا شي شتيواني، ترى الوقت خاصها شتيوه. والله يرحمو هادشي اللي كاين، الله يرحمو والله يشافي جميع المرضى المسلمين يا ربي. وهذا ما كان اخوتي. les likes، فين les likes ديالكم؟ شت ما كاين like. ايوا لا اله الا الله، لا اله الا الله. المهم خليكم دابا تهلاو ليا في ريوسكم كيف قلت لكم، وخذوا الاحتياطات ديالكم وبركة من التهاون. واللي لقى راسو يدير الحجر الصحي منه لراسو يديرو والله العظيم. ديروا الحجر الصحي منكم لذاتكم، يعني ما نتسناوش حنا الدولة تتفرض علينا شي حاجة. فبنادم يخاف على راسو قبل كل شيء. يعني راه كورونا راه ماشي كتدي غير الناس كبار، انتم شوفوا شاب باقي صغير 21 سنة، يعني ما رحماتوش كورونا. وكيف قلت لكم حنا في واحد الموجه اللي هي خطيرة ديال كورونا، خصوصا دابا في فصل الشتاء، يعني كيكون شوية sensible. فبنادم ياخذ شي شوية الاحتياطات le maximum possible. وتهلاو ليا في راسكم وتسناوني في فيديو اخر ولا في live اخر. لك ديما نتسناو منك جديد. مرحبا والف مرحبا بك طاليس اميدو، شكرا ليك وشكرا لكم كاملين. تهلاو ليا في راسكم وتسناوني كيف قلت لكم في live جديد او فيديو جديد، ولا يخطيكم. يلا مع السلامة.